بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بيكم. احنا في الفيديو ده هنتكلم عن ال ATV 12. ده جهاز انفرتر بيتحكم في الموتور لحد 2.2، في قدرات لحد 2.2 كيلو. اول ما بتستلم الجهاز بيكون بالشكل اللي شايفينه ده. النيم بليت بتاعته بتكون زي ما انتم شايفين، بتشرح الكيلو وات الخاص بالانبوت والخاص بالاوتبوت، البيانات الخاصه بالانبوت والبيانات الخاصه بالاوتبوت. بنبدا بالفولتج. هو الانبوت بتاعه بيكون 200 ل 240 فولت سنجل فيز، والاوتبوت بتاعه للموتور بيكون من 200 ل 240 3 فيز. الفريكوانسي بتاعي 50 او 60، والرينج بتاع الاوتبوت بتاعي من 0 ل 400 هرتز. الامبير ده امبير الدخل، وده امبير الخارج اللي رايح للموتور. تمام. ده البيانات بالكيلو وات، دي البيانات بالهورس باور. ده بيكون البارت نمبر بتاع الخاص باللي مطلوبه بالبارت نمبر ده. بعد كده التيرمينال بتاعتي، تيرمينال باور، بلاقيها هو كونتاكتور ستايل، يعني الباور بتيجي من فوق زي ما احنا شايفين كده. دي التيرمينال بتاعت الباور، الار والاس او ال 1 وال 2 اللي هي ال 220 بتاعتي زي ما هو كاتب هنا، وهعمل عليها كوشن. الغطا ده بنجيب مفك، نضغط في المكان ده كده، نسحب لورا، نشيل الغطا، نبدأ نشوف التيرمينال بتاعتي اللي هي انا موصل عليها ال 220. يبقى ده الانبوت باور بتاعتي، لاين باور ال 220 بتاعتي. بعد كده الموتور سايد بيكون من اليمة التانية 3 أطراف، طبعا 3 فيز، يو والفي والدبليو. بنفس الطريقة بشيل الكفر، إن أنا أضغط بالمفك في المكان ده وأسحب لورا، أشيل الكفر بتاعي وأبدأ أعمل التيرمينال بتاعتي. تحت الكفر بيظهر اليو والفي والدبليو، التلاتة تيرمينال دول الخاصين بالموتور. وفي عندي بي اي بوزيتيف وبي سي بوزيتيف، دي أطراف الدي سي باص بتاعتي اللي هي الموجب والسالب. طبعا الجهاز الاي تي في 12 ما فيش فيه بلت ان بريك يونت، فانا لما احتاج بريك يونت هبدا اشتري بريك يونت خاصه بالاي تي في 12. بعد كده هنتكلم على الكنترول تيرمينال. طبعا الغطا ده بيتفتح بالشكل ده، من الجنب ده في مكان انك تسحبه منه، تسحبه لفوق. يبدأ عندي هنا أول ما أفتح الغطا ده في عندي التيرمينال، وفي عندي على ظهر الكفر رسمة. الرسمة دي بتوضح الكونكشن بتاعت الانفرتر. على اليمين هنا هنلاقي الباور تيرمينال، الباور كونكشن، دي ال وال ان اللي هي الخاصة بالانبوت، ودي اليو والفي والدبليو الخاصين بالموتور. على اليمين هنا بلاقي الكنترول تيرمينالز. أول تيرمينال هنا خاصة ريلي اوتبوت. الاشهر ان انا بخصصه للفولت. اذا حصل مشكله في الجهاز الريلي ده بيشتغل ويديني سيجنال على الار 1 سي اللي هي الكومن، والار 1 اي اللي هي النقطه المفتوحه، والار 1 بي اللي هي النقطه المقفوله. بعد كده على الشمال بلاقي الانالوج انبوت اللي هو اي اي 1، والانالوج اوتبوت اللي هو اي او 1، وطبعا الكومن وال5 فولت لو انا هركب مقاومه زي ما في الرسمه اللي موجوده هنا. الرسمة اهي، دي المقاومة المتغيرة، وده عندي الكومن، وعندي الانالوج انبوت بياخد من الطرف المتغير للمقاومة، ودي ال5 فولت عشان سبلاي للمقاومة المتغيرة. الانالوج اوتبوت لو انا محتاج اخد مثلا انالوج اوتبوت يعبر عن الامبير الخاص بالموتور، يبقى مثلا هاخده على عداد او ايا كان، او على بي ال سي او ايا كان. في الصف اللي تحت بلاقي من الاتجاه ده ال L0 بوزيتيف وال L0 نيجاتيف، دي طرفين ديجيتال اوتبوت ترانزستور. بعد كده الكومن، وفي الاخر كده 24 ده 24 سبلاي اللي انا بشغل بيه الديجيتال انبوتس بتاعتي اللي هي اسمها LI1 LI2 LI3 LI4. زي ما احنا شايفين هو في 4 ديجيتال انبوت، 2 ديجيتال، 1 ديجيتال اوتبوت، وواحد ريلي اوتبوت، في انالوج انبوت واحد،
وفي انالوج اوتبوت واحد. زي ما احنا شايفين هنا هو على الديفولت الجهاز بيكون شغال سورس مود، يعني هاخد ال 24 واشغل بيها الترمينال بتاعتي او اكتف بيها الديجيتال انبوتس اللي هي ال اي 1 او ال اي 2 اللي هي خاصين بالاتجاه زي ما احنا هنشوف في البرمجه، ال اي 1 فورورد وال اي 2 ريفرس. هناخد ال 24 فولت ناكتف فيها السويتش بتاعتي من الاتجاه ده. لو انا هشتغل سورس زي ما هو قايل هنا واحد سينك واثنين سورس، فده الكونكشن اللي هو رقم 2 اللي هو السورس اللي هو الديفولت بتاع الجهاز. باخد ال 24 واوصلها على الدراي كونتاكت بتاعتي، تبدا ما تقفل تبدا تاكتف الديجيتال انبوت بتاعي. لو هشتغل سينك مود يبقى رقم واحد دي مبقاش موجوده. باخد الكومن على الديجيتال انبوتس بتاعتي تبدا تاكتف بيها الديجيتال انبوتس. اللي بيحدد سينك والسورس هنا في بارامتر خاص في البرمجه خاص بتحديد السينك والسورس للاي تي في 12.